تعجبني السخانه، نحبها. واش بيك؟ شكون اللي ما يحب السخانه؟ غير المهبول اللي ما يحب السخانه. تروح للثلج هلكك، واش بيك انت؟ لا انا والله هاني normal، هاني نعرق شويه، ندخل للدار دوكا دوكا، نعطيها بدوشه، والعشيه نروح للبحر. عجبتني، j'ai pas de problème معاها. يعني نمشي بالعقل، نهضر بالعقل، ما نداوش مع الناس، ما نتنرفاش، نسكن نعطش نشرب الماء tout simplement. ما والله غير حاله، تقول راني في الحمام وندخل la douche ندوش والسلام عليكم. واش دير؟ ايه هذه يعطي لها الدوشه تاعها اللي عنده. كان الناس لا غالب ما عندهمش les douches في الماء في الاخر، mais une petite douche de temps en temps هكذايا، اشرب الماء تاعك والسلام عليكم. طازج، حلة جديدة وذوق أروع. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.